دعاؤه عليه السلام عند الضيق والشدة: الحمد لله الذي شكر على ما به أنعم، والحمد لله الذي ذم على ما لو شاء منه لعصم. فأستغفر الله من الذنوب التي علمها في الغيوب قبل خطراتها على القلوب. اللهم إني أطعتك والمنة لك، وعصيتك والحجة علي. يا من يعلم ما هو كائن قبل أن يكون، باتساع قدرتك علي وفقري إلى مغفرتك، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تأتيني بفرج من عندك يشبه حسن ظني بك وسالف ما أسديت من فضلك.